هو انا هفضل هنا لحد امتى يا وجيه؟ والله يا ابي احنا عملنا كل اللي نقدر عليه، انت اللي مش مساعدنا. هما هنا مش هيطلعوك غير لما تبطل حالات الغضب اللي بتجيلك دي والكلام عن الصفاره والكلام الفارغ ده. تخيل الصفاره دي طلع مرض معروف. في واحد تاني اسمه عم سمير باين بيتخانق معايا عليها. هم عاملين لها قسم هنا الصفاره لوحده زي قسم الجبن كده يا وجيه. لا يا حبيبي، عم سمير ده صفارته غير صفارتك خالص. ده انت اللي حكي لي القصه دي. انت نسيت يا ابي ولا ايه؟ معلش، هو الدكتور برضه قال لي اصل ان انا عندي فقدان ذاكره ترددي، ومش عارف انا ترددي دي باين بتبع مش عارف نجمه ايه شباك التردد دي. انا نسيت طبعا نسيت. لا حول ولا قوه الا بالله. الف سلامه عليك يا حبيبي. الف سلامه يا ابني. ما تحكي يا ابني، ما انا قلت لك عندي فقدان ذاكره، ما تقول لي ماله عم انت... سمير وصفارته ايه؟ ايوه انت عايز تعرف القصه. لا، عم سمير ده كان حكم كوره زمان، وكان بيحكم ماتش مهم قوي بين الاهلي والدواجن. فرقه اسمها الدواجن فعلا ولا انا حالتي بتسوق؟ لا هم اسمهم كده، هي فعلا كانت فرقه ضعيفه، وكان اول ماتش ليها في الممتاز. بس كانوا عاملين ماتش قدام الاهلي يا ابيه نار، فضلوا متعادلين لحد اخر دقيقه، وكانت هي دي النقطه اللي هتخليهم في الدوري. عمك سمير بيدور على الصفاره ما لقاهاش، ما عرفش ينهي المباراه، الاهلي يسكت، فضلت بقى المباراه شغاله، الاهلي فضل يحط فيهم اجوان للصبح، 85 جون يا ابيه. يا ساتر يا رب. لا سواهم. ايوه حشاهم اجوان. عشان دواجن بقى فحشاهم كده. سواهم على الجنبين. فاهم. نتف ورشهم. لا العظيم الاجوان كانت نازله عليهم زي الرز. او زي الفريك يعني مثلا. لا والدواجن برضه يعني كانوا بيلعبوهم بالاشبال كتاكيت يعني. حبيبي، ما خلاص انت لازم تخلص افيهات الدواجن كلها. ما خلاص فقست انا الفكره. شفت مستفز الموضوع. ما انت زحلقتني معاك بقى خلاص. حصل ايه لعم سمير عشان يوصل للحاله دي؟ عقله طار بقى خالص يا عيني، وحياته اتبهدلت واترفد يعني من شغله. انتهى بيه الحال هنا بقى يا عيني، متخيل ان الماتش لسه ما خلصش وبيدور على الصفاره عشان ينهي المباراه، واي حد طبعا بيقول له اي حاجه غير كده بيأذي نفسه وبيأذي اللي حواليه وبيتجنن خالص. طب انا المفروض اعمل ايه بقى مع حاله زي دي؟ والله يا بيه على الاقل يعني تبطل تحاول تقتله. يا ابني اقتله ايه؟ ده راجل غلبان. اقتل ايه بس؟ انا ممكن عشان ارتاح نفسيا شويه بصراحه ممكن اقتل علاء مثلا. يا بيه حرام عليك بقى والله العظيم كده، كفايه ارجوك. علاء مش الشخص الوحش اللي انت متخيله ده. علاء ده صاحبك جدا، ده الراجل اكتر واحد تعب في موضوع علاجك ده هو اللي جابك هنا. علاء صاحبي ده ترددي شغال جامد خالص. انا عشان كده يا حبيبي بقول لك انت محتاج تريح وتقلل انفعالاتك شويه، وتبطل بقى كلام عن الشيخ دبدوب بقى والصفاره اسمه لبلوب يا وجيه، لبلوب. ادينا رجعنا تاني يا حبيبي، هي هلاوس بس نحترمها، احترمها لوسي. انا مسميه لبلوب فسيبه كده ما تقعدش تغير. ماشي لبلوب، الشيخ لبلوب.